بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بين أيدينا اليوم سورة من سور القرآن العظيم، هي من أوائل ما نزل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. هذه السورة المباركة التي جاءت تكرم وتشرف وتكلف النبي صلى الله عليه وسلم بإنذار الناس وإبلاغ الدعوة وقيام هذه الدعوة المباركة ليمتد نورها على أرجاء الأرض. هذه السورة المباركة التي نزلت بعد صدر سورة العلق على أكثر أقوال العلماء، السورة التي جاءت في النزول قبل سورة المزمل ولكنها في ترتيب المصحف بعدها، السورة التي جاءت مع السورة المزمل التي هي قبلها لتؤسس في أساليب الدعوة ومنظومة الدعوة إلى الله، ليس فقط للنبي صلى الله عليه وسلم وإنما لكل الدعاة عبر الأزمنة والأمكنة. جاءت السورة العظيمة لتبين وتضع أساسيات الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، دعوة الحق التي لا تتغير تبعا للظروف ولا للمستجدات ولا للحوادث. السورة العظيمة التي بدأت بخطاب النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، أجمل خطاب وبألطف عبارة وأسلوب، تكريما وتشريفا لهذا النبي الكريم، هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي عاش في تلك الفترة على وجه التحديد ظروفا صعبة شديدة تتراوح ما بين الحيرة وما بين النظر فيما قد نزل إليه وعليه من آيات الكتاب العظيم. ذكر ما قد نزل وكل ما حدث له في غار حراء لهذه السيدة المباركة السيدة خديجة رضي الله عنها، التي آزرته وساندته وعضدته وقوت جانب الإرادة وجانب المعنويات فيه صلى الله عليه وسلم. ولكنه على الرغم من كل ذلك بات وبقي فترة من الزمن يعيش متأملا متدبرا، ممكن أن يكون قد ظهرت عليه كذلك بوادر الحيرة لذلك الحدث الجلل الذي حصل معه من نزول الوحي عليه أول مرة. ولذلك هذه السورة الكريمة جاءت تعبر عن تلك الفترة، وجاءت كذلك تعبر عما يمكن أن يعترض طريق الداعي إلى الله سبحانه وتعالى في أي زمان. هو بشر في نهاية الأمر، ممكن أن ترد عليه بعض الظروف وبعض الفترات من الزمن التي يشعر فيها بالحاجة لمراجعة نفسه وذاته، مراجعة الحسابات، مراجعة الأوراق، النظر في الأولويات، النظر حتى في أساليب الدعوة التي يمكن بها ومن خلالها أن يواجه الناس من حوله. وهذه الفترة العصيبة التي مرت بالحبيب صلى الله عليه وسلم هي فترة التي فتر فيها الوحي. اختلف العلماء في هذه الفترة، ولكنها يبدو على الظاهر والأرجح من الأقوال أنها ما تعدت 40 يوما، ولكن حتى بحساب 40 يوما فهي عظيمة الوقع عليه صلى الله عليه وسلم، شديدة الأثر في نفسه، وهو يفكر ويخطط ويحاول أن ينظر فيما يمكن أن يقوم به في قادم أيامه. في تلك الأثناء نزلت السورة المباركة سورة المدثر. ولو تدبرنا في ختام سورة المزمل التي نزلت قبلها ومفتتح سورة المدثر التي جاءت بعدها في ترتيب المصحف لوجدنا ترابطا عجيبا يتسق مع إعجاز القرآن في نظمه وفي ترتيب سوره وآياته.
الآية الأخيرة من سورة المزمل العظيمة جاءت فيها العديد من الأوامر التي تتعلق بالتعبئة الروحية المعنوية للإنسان الذي يتصدى للدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. حمل الدعوة إلى الله جل شأنه ليس بالأمر الهين ولا باليسير، تحتاج إلى إعداد معنوي وفكري وعقلي ونفسي وزاد يتزود به الداعي إلى الله سبحانه. من هنا جاء الأمر في نهاية سورة المزمل: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. وهنا تبدأ الأوامر. قال: فاقرأوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه. ذلك الأمر الرباني بقراءة ما تيسر من القرآن زاد المؤمن وزاد الداعية الذي لا يستغني أي إنسان يدعو إلى الله سبحانه وتعالى على هذه الأرض ويباشر مهمته التي لأجلها خلق، أمانة التكليف، أمانة الاستخلاف على الأرض. لا يستغني أحد عن هذه الآلية العظيمة، تلك الآلية التي تقوي معنويات الإنسان وترفع شأنه وتعلي قدره عند الله سبحانه وتريح نفسه وتبدد القلق والهواجس من روحه وفكره وعقله وهو يجول في هذه الأرض. قال: فاقرأوا ما تيسر منه. إذن هو القرآن، وعلاقتك بالقرآن تلك العلاقة التي تجدد الإيمان وتجدد دواعي الإيمان والقيام بالدعوة إلى الله سبحانه. قال: وأقيموا الصلاة، قال: وآتوا الزكاة، وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. هذه الآية العظيمة التي حوت من الأوامر والتعاليم والآداب ما به تسمو روح الإنسان المؤمن، ما به يسمو فكره وعقله ومنطقه وأصول دعوته إلى الله سبحانه وتعالى. وإذا بسورة المدثر العظيمة التي نزلت قبل المزمل وجاءت في ترتيب المصحف بعدها تواصل ما ابتدأت به السورة المباركة سورة المزمل في ختامها: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. وكأن كل ما جاء من الآيات في ختام سورة المزمل العظيمة إنما كانت تعد روحه وقلبه وعقله صلى الله عليه وآله وسلم إعدادا حقيقيا يرفع به ويرتقي به إلى مستوى النهوض والقيام بالإنذار والقيام بالجهر بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. من هنا قال بعض العلماء أن هذه السورة المباركة نزلت بعض آياتها بعد الجهر بالدعوة، ولكن الآيات في بداياتها لا تبين ولا توضح لنا أن القضية قضية الجهر أو الإصرار بالدعوة. قضية الدعوة في أصولها، في قوتها، في مبادئها، في وجوب القيام بها والنهضة بها. ذاك الإعداد الذي لا يستغني عنه مؤمن، ذاك الإعداد العظيم الذي يبين وجها من وجوه الإعجاز في تناسب القرآن وترتيبه. سورة المزمل في ختامها بينت وسائل الإعداد. أنت لا تستطيع أن تقوم بدعوة الناس وإنذارهم وبيان الحق من الباطل ودعوة الناس إلى الهدى وإلى الخير وإلى الفلاح وأنت لا تستطيع أن تجاهد نفسك في القيام ولو بركعتين لوجه الله خالصة في جوف الليل. وقراءة ما تيسر من القرآن، سواء كانت تلك التلاوة والقراءة أكانت في أثناء الصلاة أو بعدها وأنت تقرأ وردك من القرآن،
لا تستطيع أن تدعو الناس إلى الحق وأنت بعيد عن القرآن. لا تستطيع أن تدعو الناس إلى الخير وأنت لا ترتشف من آيات القرآن ومن معينها. لا تستطيع. لا بد أن تكون العلاقة بينك وبين كتاب الله سبحانه وتعالى علاقة قوية، علاقة متينة، علاقة كما تحدوها الحاجة العقلية والمنطقية والفكرية التي تبين لك الحق من الباطل، كذلك تأتي معها الحاجة العاطفية، الحاجة النفسية، الحاجة المعنوية التي ينم عنها ذلك التعلق الشديد بآيات الكتاب، حتى أنك لا تستطيع أن تفارقها. لا تستطيع إلا أن تنظر في كتاب الله ساعة من ليل أو نهار. لا يمكن أن تمر عليك ليلة من ليالي العمر وأنت لم تنظر في ذلك الكتاب وتقرأ ما تيسر منه، مهما كانت متاعبك ومهما تكالبت عليك المشاغل والظروف والمصاعب، ولكنك لا تجد نفسك إلا حين تقرأ هذا الكتاب. لا تجد روحك إلا وأنت تفتح آيات الكتاب المباركة. لا تجد ذاتك في ميادين الحياة وبين همومها ووسط مشاكلها وأعبائها التي قد تكون ثقيلة في كثير من الأحيان إلا حينما تترنم بآيات الكتاب. فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة، الصلاة التي هي عماد الدين، الصلاة التي هي دوحة المؤمنين وراحة أولئك الخاشعين الخاضعين، الصلاة التي هي مثاب القلوب التي تؤمن بربها، تجد راحتها وأنسها وسعادتها وطمأنينتها بين يدي الخالق جل شأنه، وهي تضع الجباه على الأرض سجودا وخضوعا وانقيادا له سبحانه وتعالى. وآتوا الزكاة، العطاء بكل أشكاله وصوره، عطاء المادة التي لا تتعلق بها نفس المؤمن، عطاء المادة التي لا يتعلق بها قلب المؤمن الذي سكن قلبه الإيمان، عطاء الإنسان الذي يبذل وهو لا يخشى فقرا ولا يخشى من رب العرش سبحانه وتعالى تقتيرا، عطاء الإنسان المؤمن الذي يبذل كل ما يمكن أن يبذله بنفس سخية، بروح هادئة محبة للخير، شاعرة بما يمر به الناس من حولها من آلام ومصاعب وشدائد وظروف صعبة، تستدعي أن يمد لكل هؤلاء يد العون، يد المساعدة، يد التي تمتد بالخير والعطاء للناس والتضحية. قال وأقرضوا الله قرضا حسنا، شعور بالآخرين، شعور لا يقف فقط عند حاجة الناس من الفقراء والمساكين وما شابه، ولكن كل أولئك الذين تكالبت عليهم متطلبات الحياة المعيشية وما عادوا يرون فيها مجالا ولا سعة إلا من خلال قرض حسن لا يقوم به ولا يقدمه إلا الأتقياء الذين لا يجدون في الربا ولا يمكن أن تخطر على بالهم أن يفكروا في ربا يزيد من الأرقام أو من الأعداد في أموالهم وتمحق البركة من خلاله وبه، وإنما يقرض الناس قرضا حسنا يضاعف لهم في حسناتهم فيه، تضاعف لهم البركة في أموالهم فيه، تفتح لهم أبواب الخيرات وأبواب السماء من الأجر والمثوبة والعطاء والرضا من الله سبحانه وتعالى. قال وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. إذن هو العطاء الذي تقدمه للآخرين، ولكنك على وجه الحقيقة تقدمه لنفسك، فما تفعله اليوم تجده غدا. قال واستغفروا الله. كل هذه الأعمال الحسنة وهذه الأعمال العظيمة وتلك الطيبات من الأقوال والأفعال لابد وأن يغلفها غلاف وغشاء الاستغفار بالليل والنهار، استغفار العبد الذي يستشعر تقصيره في جنب الله، استغفار العبد الذي لا يرى منة
له على الله سبحانه وتعالى في عمل صالح، ولا في كلمة طيبة، ولا في صدقة، ولا في ركعة في جوف الليل أو في النهار، وإنما يرى المنة والفضل من صاحب الفضل وصاحب المنة جل شأنه، الذي فتح له أبواب الخير وفتح له أبواب الطاعة وهيأ له أسباب الوصل. هذه المعاني العظيمة التي من خلالها وبها يعد القرآن العظيم نفس الإنسان الذي يدعو إلى الله سبحانه وتعالى على بصيرة. الدعوة تحتاج إلى زاد، وتحتاج إلى إعداد، وتحتاج إلى نفس قانعة خاضعة منقادة لأمر الله في ذات شؤونها، في حياتها الخاصة وحياتها العامة، في حياتها الأسرية وحياتها المالية وحياتها الفكرية. هذه النفس لا يمكن أن تعد في جامعات أو معاهد فحسب. ممكن المعاهد أو الجامعات تزود الإنسان بكمية من المعارف، كمية من المهارات، كم من الأساليب المختلفة، ولكن الإعداد الروحي الحقيقي والفكري والعقلي والمعنوي لا يمكن أبداً أن يبتعد عن مائدة القرآن. منها وبها وإليها يبدأ ويعود. من هنا كان التناسب والترابط بين مختتم سورة المزمل وبين مفتتح سورة المدثر. ثم إننا إذا نظرنا في وجه آخر من أوجه التناسب بين مفتتح السورة المباركة سورة المدثر، يقول فيها جل شأنه مخاطبا نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. وإذا جئنا إلى خواتيم سورة المدثر نجد قوله جل شأنه: كلا بل لا يخافون الآخرة، كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره، وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. تناسب والترابط أنك يا محمد صلى الله عليه وسلم المطلوب منك أن تقوم بدورك. قم فأنذر، أنت تنذر الناس وتعلم الناس، ولكن عليك أن تفهم وأن تستوعب أنه من الممكن جدا أن يكون الكثير من هؤلاء لا يخافون الآخرة، ولكن هذا لن يغير من مهمتك في شيء. المخاطبين هؤلاء من المخاطبين الذين تخاطبهم وتنذرهم بآيات الكتاب قد تختلف الأحوال بينهم، قد تتفاوت وتتنوع مستويات التفكير لديهم، ولكن عليك دوما وأبدا أن تضع في حسبانك أنه من الممكن جدا أن تكون الأغلبية أو الأكثرية منهم لا يخافون الآخرة، ولكنك ستبقى منذرا مبشرا مذكرا بآيات الكتاب. قال: كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره، وما يذكرون إلا أن يشاء الله. وتدبروا في الربط، أنت تنذر، قم فأنذر، ولكنك لا تستطيع ولا تملك قلوبهم ولا عقولهم ولا أفكارهم في أن تقودهم إلى الهداية أو إلى التذكرة. الله هو الذي يذكر، الله هو الذي يهدي من يشاء ويضل من يشاء، وما يذكرون إلا أن يشاء الله. قد تكون الأساليب التي أنت تسلكها في الدعوة إلى الله كأعظم ما تكون دقة ومنطقا وقولا وفعلا ومن كل النواحي المختلفة، ورغم كل ذلك لا تقع تلك النداءات ولا تلك الخطابات في موقع ولا في قلوب المستمعين إليك المخاطبين بهذه النداءات أي موقع. لا تزيدهم إلا نفورا، لا تزيدهم إلا إعراضا. عليك دوما وأبدا أن تفهم وأن تستوعب وأن تضع في حسبانك أنه وما يذكرون إلا أن يشاء الله. أنت تذكر ولكنك لست عليهم بمسيطر، وفي نفس الوقت عليك أن تدرك أنهم ما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. ثم تدبروا في شكل آخر من أشكال التناسب
بين مفتتح سورة المدثر العظيمة وبين مختتمها. سورة المدثر في بدايتها رب جل شأنه يقول: قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. وفي ختام السورة: ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. وفي ختام السورة قال: كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. بمعنى آخر أنك حين تقوم وتنذر ولربك تكبر والرجس وتهجر ولتمنن تستكثر ولربك تصبر، أنت لا تفعل ذلك بعيدا عن منهج القرآن. قم فأنذر بأي شيء؟ بالقرآن الذي وصفه بأنه تذكرة. ولربك فاصبر، تصبر بالقرآن وتصبر لحكم الله سبحانه من خلال تعلمك لآيات الكتاب العظيم. إذن في البداية جاءت الأوامر بكل تلك الآيات العظيمة المحملة بالمعاني، وفي ختامها جاء ليؤكد أنك وأنت تباشر هذه الأوامر وتفعلها وتحققها وتقوم بها وتهجر الرجس وتطهر الثياب وتصبر بقلبك وعقلك وجوارحك، أنت لا تفعل ذلك بعيدا عن منهج القرآن، بالعكس أنت في كل ذلك مع القرآن وبالقرآن وإلى القرآن وفي آيات القرآن تفعل كل ذلك. أنت لا تطهر ثيابك بعيدا عن منهج القرآن الذي علمك كيف تتوضأ وعلمك كيف تغتسل وعلمك كيف تفعل وعلمك أن الأرض قد جعلت لك طاهرة ومسجدا يمكنك أن تصلي فيه في أي مكان. أنت لا تستطيع أن تفعل ذلك بدون القرآن. أنت لا تستطيع أن تفهم معنى وثيابك فطهر بعيدا عن القرآن الذي يحدثك عن نظافة وطهارة المخبر والباطن والظاهر والملبس، والعناية بملبسك والعناية بنظافتك والعناية بمظهرك الخارجي. لا تستطيع أن تفعل ذلك. أنت لا تستطيع أن تطهر الثياب بعيدا عن استحضار نعمة الله سبحانه الذي أنزل عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشة. أنت لا تستطيع أبدا أن تقوم بعبادة الطهارة للثياب دون أن تفهم أن الله سبحانه وتعالى جعل لباسا آخر هو أعظم وأدق وذا وصل أكثر من لباس الظاهر، حين قال سبحانه وتعالى: ولباس التقوى ذلك خير. إذن أنت لا تفعل أي شيء من هذا بعيدا عن القرآن. من هنا جاء قوله جل شأنه في الختام: كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. ومن هنا كانت هذه السورة المباركة ومنذ بداياتها تخاطب هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: يا أيها المدثر، خطاب التكريم الذي ما خاطبه باسمه صلى الله عليه وسلم، وإنما بوصفه حين عاد صلى الله عليه وسلم من تلك الرحلة وأراد وقد شعر بالشيء من البرد والخوف فقال: دثروني دثروني، الغطاء الخارجي، يا أيها المدثر. وهو هنا والقرآن سبحانه وتعالى جل شأنه حين يخاطب عبده ونبيه صلى الله عليه وسلم بذاك الخطاب المؤنس لروحه اللطيف في معانيه، ليست المسألة فقط مجرد لقب يطلقه عليه، وإنما فيه من المعاني العظيمة التي امتزجت بالخطاب ما يبين ويؤكد لهذا النبي أن يا محمد صلى الله عليه وسلم ربك عليم بما أنت فيه، ربك ينظر إليك وأنت في دثارك، ربك عالم بأحوالك وأنت تقول دثروني دثروني. يا أيها المدثر، تدبروا في ذاك الوصل الجميل المؤنس لروحه صلى الله عليه وسلم، المشعر له برعاية الله سبحانه وتعالى جل شأنه له. الله يرعاك، الله يعلم
ماذا تفعل؟ الله يعلم ويراك حين تتدثر وتتزمل، تتزمل بثيابك وتتدثر. الله يعلم حين تتزمل بلحافك وغطائك وتتدثر وتطلب أن يدثروك. الله عالم بأحوالك. الله سبحانه وتعالى لطيف بأحوالك. وكان ذلك كذلك من باب التسلية للحبيب صلى الله عليه وسلم. يا أيها المدثر، هذه ليست مجرد كلمة، ليس مجرد خطاب، وإنما فيه من المؤانسة لروحه صلى الله عليه وسلم، والتلطف معه في الخطاب، والتسلية له، وإشعاره بأنك لست وحدك، وإنما الرب الذي أنزل إليك القرآن، الرب الذي خاطبك، الرب الذي أوحى إليك، معك في كل لحظة من اللحظات التي ستمر بها في طريق دعوتك. الله معك، الله يرعاك، الله يكون في عونك، الله يمدك بالقوة والرعاية. صحيح أنت تطلب أن تتدثر وتتغطى، ولكن هذه الأعمال التي بحكم البشرية والإنسانية، ولكن الله سبحانه وتعالى يرعاك. من هنا جاء الأمر الإلهي، قال قم فأنذر. ولنا أن نتخيل جمال وكمال ذلك الأمر الإلهي. قم، هو متدثر، وإذا بالقرآن يقول له قم. لماذا قم؟ نوع من أنواع الإشعار له صلى الله عليه وسلم بأن هذه المهمة التي أوكلت إليك مهمة تحتاج منك القيام، ولا تحتاج منك إلى المزيد من القعود ولا النوم. نبينا صلى الله عليه وسلم ما عرف عنه حتى قبل الدعوة أنه كان يميل إلى النوم أو ما شابه. كان يقضي الليالي الطوال في غار حراء، يتعبد، يتأمل، يتدبر، يتفكر فيما حوله. وإذا بهذه الآيات العظيمة جاءت تؤكد هذه المعاني. قم فأنذر. هل هذا الخطاب خاص به هو صلى الله عليه وسلم دون أمته؟ صحيح في حال نزوله هو خاص به لا شك، ولكننا كلنا نعلم جميعا أن آيات القرآن العظيم جاءت تخاطب المجموع من خلال الفرد ولو كان نبيا صلى الله عليه وسلم. من هنا فالخطاب لكل مؤمن، الخطاب لكل إنسان يعد نفسه أو هو في طريق إعداد نفسه لبيان الحق وإيصال الهدى، نوع من أنواع التحميل والتكليف بالمسؤولية على الإنسان. كل واحد منا يستطيع أن يكون داعية إلى الله جل شأنه بأسلوبه بطريقة مختلفة تماما. ليس بالضرورة أن يلقي خطبة أو يحدث الناس في درس أو محاضرة أو ما شابه، وليس بالضرورة أن يكون ذلك من خلال كتاب أو ما شابه. عشرات الوسائل، بل قل مئات الوسائل والطرق. أنت بإجادتك وإتقانك لعملك أنت تبلغ وتوصل الرسالة، أنت باجتهادك وقيامك بأعمالك على أفضل وجه أنت تؤدي الرسالة. قم فأنذر. إذن هو القيام، هو القيام وليس أي قيام، قيام المجتهدين، قيام المثابرين، قيام الصابرين، قيام أولئك الذين يجدون أن الحياة إنما هي سباق في الأعمال والخيرات والصالحات، يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا يمكن أن يكون الإنسان سابقا وهو قاعد جالس في مكانه متكئ على أريكته لا يحرك ساكنا لينصر معروفا أو لينكر منكرا. قيام. وتدبروا معي في دقة هذا الخطاب. القرآن العظيم هنا يحيي في النفوس الهمة والعزيمة والنشاط والإرادة القوية لتقوم وتنهض بأي شيء. قال فأنذر، وقدم الإنذار على غير شيء، على غير الأشياء الثانية. رسالة القرآن فيها بشارة، فيها الكثير من الأمور. لماذا بدأ بالإنذار؟
إنذار يأتي مع ضيق الوقت ومع أزمة معينة قادمة، لا بد أن تنذر هنا وتدق جرس الإنذار. هل هذا واقع؟ شيء طبيعي، واقع، وحاجة الناس إليه مستمرة. أن تنذر، أول ما تنذر تبين لهم أن هذه الحياة الدنيا قصيرة، وأن ما ينتظرهم في الآخرة عظيم هائل كبير. ثم إننا لا ننسى أبداً أن طبيعة الأجواء والعالم الذي كان في ذلك الوقت، وقد تنزل هذه السورة المباركة، كان الناس فيه يعيشون في دعة وفي راحة وسكون وهدوء يصل إلى حد الخمول والتواني والخنوع لكل ما هو سائد. الحركة فيه محدودة، سواء كانت الحركة العقلية أو حتى الحركة البدنية. الناس يعيشون مطمئنين ساكنين هادئين، يأتيهم رزقهم رغدا من كل مكان. هذه حالة الناس في مكة وفي قريش في ذلك الوقت. لديهم التجارة، لديهم بعض الأعمال البسيطة، ولكن طبيعة الحياة، وقع الحياة كان ليس بالوقع السريع أبدا، وقع بطيء جدا، وقع سكون، وقع سكون أقرب ما يكون إلى الخمول. فإذا بهذه الآيات العظيمة تأتي لتقول: قم فأنذر، قم حرك ما سكن من المياه، قم حرك ما سكن من النفوس التي سكنت حتى أخلدت إلى الأرض. في إشكالية خطيرة في السكون، أن السكون يجعل الإنسان ملتصقا بالأرض أكثر ما يكون الالتصاق. أخلد إلى الأرض، القرآن يعبر عنها بأخلد إلى الأرض، والقرآن لا يريد هذا السكون، ذاك السكون الذي يجعل الإنسان يتمسك أكثر فأكثر بالأرض التي يعيش عليها. واقع الأمر القرآن يريد أن يصنع نفوسا متحركة، نفوسا يكون العمل هو الذي يحركها، العمل الدؤوب، الاجتهاد، الطلب، السعي في عمل الخير، المبادرة، النفوس التي تشعر أنه لا وقت لديها تضيعه. وتدبروا معي في ذلك الواقع وفي الواقع الذي نعيشه نحن اليوم. واقعنا الذي نعيش فيه على الرغم من إيقاع الحياة السريعة، إلا أنه على الرغم من ذلك يتسم بكثير من السكون، السكون الذي يصل إلى حد الخمول أحيانا، خمول النفوس عن أن تقوم وتجلس وتفعل وتعمل وتتحرك لعمل الخير وتسابق فيه، حتى أنك في كثير من الأحيان تنظر إلى الشباب الذين هم المفترض أن يكونوا في قمة الحيوية وفي قمة النشاط وفي قمة الأداء الإنساني، لا تكاد أن ترى فيهم حركة، خاصة في مثل الظروف التي نعيش فيها، خاصة في مثل الظروف التي نعيش فيها والتي حكمت على كثير من الشباب وغير الشباب ممن يقتنون الأجهزة والتقنيات الحديثة أن يجلس لساعات طوال متسمرا أمام جهاز أو أمام آلة أو على كرسي أو ما شابه، أمام جهاز من الهاتف أو غير ذلك، وبقطع النظر وبصرف النظر عما يقوم به، إلا أن هناك فعلا خمول حقيقي، خمول يحتاج إلى إيقاظ، خمول يحتاج إلى هزة عنيفة تحرك تلك النفوس التي خملت وسكنت، حتى ولو كان ذلك السكون مجرد سكون جسدي. القرآن لا يريد أبدا هذا السكون، يريد حياة متحركة تليق بالإنسان الذي هيأ له وسائل وآليات الحركة. الله سبحانه وتعالى خلق البشر لا لأجل أن يكون ساكنا، خلق له الأرجل، جعله يمشي على الأرض، جعل له الآليات التي هيأها من المرونة بحيث أنه يستطيع أن يقوم ويقعد ويهرول ويركض ويجري ويسعى ويتحرك ويصعد وينزل. إذن المسألة ليست السكون بل هي الحركة التي يدعو إليها القرآن. ولذلك
أنت لو تدبرت في كثير من آيات القرآن وسوره لوجدت أن القرآن يدعوك إلى السعي، بل يحثك على السعي. امشوا في مناكبها، اسعوا إلى ذكر الله. صحيح هناك آيات تفرق بطبيعة الحال بين السعي وبين المشي وما شابه، ولكن بكل الأحوال القرآن يريد أن يصنع إنسانا متحركا نشطا له همة عالية، همة عالية يتحرك من خلالها بما وهب الله له وما هيأه له من أسباب. هذه الهمة التي تبدو واضحة في هذه الآية المباركة في بداية سورة المدثر: قم فأنذر. إذن هو القيام وليس القعود. ولو أنك تدبرت في المفردات التي جاءت بنص هذه الكلمة والمفردة في القرآن قم، لوجدت الكثير منها في كتاب الله جل شأنه. قوموا لله مثنى وثلاث ورباع. إذن هناك العديد من الآيات التي تحث الإنسان على القيام، تحث المجتمع، تحث الناس أن يقوموا لله أفرادا ومثنى وثلاث وأكثر جماعات. لأجل أي شيء؟ لأجل أن تحدث حركة في المجتمع، لأجل أن تتحرك بما هيأ الله لك من أسباب. لماذا؟ لأن هذا هو المطلوب منك. المطلوب منك لا تستطيع أن تصل إليه بالسكون والخمول والكسل، لا تستطيع أن تصل إلى تحقيق أهدافك وتحقيق مسعاك ومهمتك في هذه الحياة وأنت ساكن لا تتحرك من مكانك الذي أنت فيه. الله هيأ لك من حولك كل أسباب الحركة والقيام والنهوض من جديد. وأنت لو نظرت على سبيل المثال لكل شيء من حولك في الكون لوجدته يتحرك: الشمس، القمر، الكواكب، الليل، النهار، كل ما خلق الله سبحانه وتعالى يتحرك من حولك. فكيف لذلك الإنسان الذي شرفه الله بالعقل أن يبقى بعدها ساكنا خاملا لا يتحرك من مكانه الذي هو فيه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.